صار تقدر تشتري كل شيء حلو وانت قاعد بالسيارة. تجربة جديدة بأحد أماكن ال drive through. تدخل بسيارتك من هذا الطريق وتوصل يم هذا الشباك تحديدا. وصلنا يم الشباك، نريد نطلب. المنيو بالباركود. اريد تقريبا اربع، خمس، ست شغلات، سبعة، ثمانية على ذوقك. الك. ايش قد تقريبا وقت يتاخرن؟ ربع ساعة. يلا راح اخذ فره، اجيك من ذاك الشباك. هسه وصلنا للشباك الثاني. استلم يابي. وأول وحدة نزلت لي هي ال break me. هاي داخل كيك، ice cream وكيك. دير بالك، دير بالك. توقع يابي. ترى كارثه، شوف هذا المقطع والساعة يمه ب2 بالليل شلون. وبعدها نزل لي ال creamy والصورة شارحة كل شيء. هاي مو بس راح تطلعني من الدار، ال club sandwich. شوف للمتلة شد عليك. ونس. عجبتك؟ ال mango smoothie عليكم الله بعد كافي. هاي ال speculoos حجي. هاي فرنسي، هاي مين؟ هاي ايطالي. وما ياكل المانجا. الا هو مانجا. اريدكم تشوفون ورا الكواليس شكو. وبعد اللي يحب الجلسات، موجودة جلسة خارجية وجلسة داخلية، جلسات كلش حلوة ومرتبة. اليوم كنت يم MCB واللي صاير بأربيل. طريق المصيف بعد جراند مجد مول تقريبا ب 500 متر، مجاور هارديز. اليوم كنت يم MCB.